اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم لا الہ الا اللہ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین وإلہکم الہ واحد لا الہ الا هو الرحمن الرحیم الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم اللهم إني أسألك بأنك لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد اللهم إني أسألك بأنك لك الحمد لا إله إلا أنت الحنان المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد ولا كل شيء قدير لا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین لیس کمثلہ شیء وهو السمیع البصیر هو الأول والآخر والظاهر والباطن هو بكل شيء عليم هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله ما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد سبحان اللہ وبحمدہ سبحان الاعلی الاعلی سبحانہ وتعالی سبحان الحی الذی لا يموت سبحان الذی یمیت الخلائق ولا يموت سبحان ربنا الملائکۃ والروح سبوح قدوس قدوس سبحان ذی السلطان والعظمت سبحانہ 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 ابدا ابدا ليس كمثله شيء والرحمن الرحيم ليس كمثله شيء ورب الرحمن ليس كمثله شيء والملك الملك ليس كمثله شيء والحي القيوم ليس كمثله شيء وذو الجلال والإكرام ليس كمثله شيء والفتاح العليم ليس كمثله شيء والسميع البصير ليس كمثله شيء والرشيد الصبور ليس كمثله شيء والبر الرحيم ليس كمثله شيء والتواب الرحيم ليس كمثله شيء والغني المغني ليس كمثله شيء والمالك القدوس ليس كمثله شيء والنافع النور ليس كمثله شيء والواحد القهار ليس كمثله شيء والكريم المجيب ليس كمثله شيء والودود المجيد ليس كمثله شيء والمتين الوكيل ليس كمثله شيء والغفور الشكور ليس كمثله شيء والعلي العظيم ليس كمثله شيء واللطيف الخبير ليس كمثله شيء والجبار الغفار ليس كمثله شيء والمتكبر القهار ليس كمثله شيء والعزيز الجبار ليس كمثله شيء والواسع الحكيم ليس كمثله شيء والقوي العزيز ليس كمثله شيء والواسع الوهاب ليس كمثله شيء والعلي الكبير ليس كمثله شيء والحفيظ الجليل ليس كمثله شيء الأحد الصمد ليس كمثله شيء الولي الحميد ليس كمثله شيء القادر المقتدر ليس كمثله شيء العليم الحكيم ليس كمثله شيء الغفور الودود ليس كمثله شيء الحق الوكيل ليس كمثله شيء الشهيد الحق ليس كمثله شيء وعلى كل شيء قدير ليس كمثله شيء بديع السماوات والأرض ليس كمثله شيء ورب ذو العرش المجيد ليس كمثله شيء ورب ذو العرش الكريم ليس كمثله شيء مالك يوم الدين اللهم أنت الجميل هو الجميل يا جميل تجملت بالجمال والجمال في جمال جمالك يا جميل اللهم أنت الكريم هو الكريم يا كريم تكرمت بالكرم والكرم في كرم كرمك يا كريم
اللهم أنت الملك الملك يا ملك تمكلت بالملكوت والملكوت في ملكوت ملكوتك يا ملك. اللهم أنت الرب ورب يا رب تربت بربوبية وربوبية في ربوبية ربوبية يا رب. اللهم أنت الرحيم ورحيم يا رحيم ترحمت بالرحمة والرحمة في رحمة رحمتك يا رحيم. اللهم أنت الوهاب هو الوهاب يا وهاب توهبت بالوهبة والوهبة في وهبة وهبتك يا وهاب. اللهم أنت الحكيم هو الحكيم يا حكيم تحكمت بالحكمة والحكمة في حكمة حكمتك يا حكيم. اللهم أنت الحليم هو الحليم يا حليم تحلمت بالحلم والحلم في حلم حلمك يا حليم. اللهم أنت النصير هو النصير يا نصير تنصرت بالنصرة والنصرة في نصرة نصرتك يا نصير. اللهم أنت الشكور والشكور يا شكور تشكرت بالشكر والشكر في شكر شكرك يا شكور. اللهم أنت ستار والستار يا ستار تسترت بالستر والستر في ستر سترك يا ستار. اللهم أنت الخالق والخالق يا خالق تخلقت بالخلق والخلق في خلق خلقك يا خالق. اللهم أنت الرزاق والرزاق يا رزاق ترزقت برزق ورزق في رزق رزقك يا رزاق. اللهم أنت الحافظ الحافظ يا حافظ تحفظت بالحفظ والحفظ في حفظ حفظك يا حافظ. اللهم أنت السلام والسلام يا سلام تسلمت بالسلام والسلام في سلام سلامك يا سلام. اللهم أنت الفاضل والفاضل يا فاضل تفضلت بالفضل والفضل في فضل فضلك يا فاضل. اللهم أنت السميع والسميع يا سميع تسمعت بالسمع والسمع في السمع سمعك يا سميع. اللهم أنت اللطيف واللطيف يا لطيف تلطفت باللطافة واللطافة في لطافة لطافتك يا لطيف. اللهم أنت الغفار الغفار يا غفار غفرت بالمغفرة والمغفرة في مغفرة مغفرة يا غفار. اللهم أنت المنان والمنان يا منان تمننت بالمنة والمنة في منة منتك يا منان. اللهم أنت الجليل هو الجليل يا جليل تجللت بالجلال والجلال في جلال جلالك يا جليل. اللهم أنت النور هو النور يا نور تنورت بالنور والنور في نور نورك يا نور. اللهم أنت الواحد الواحد يا واحد وحدت بالوحدانية والوحدانية في وحدانية وحدانيتك يا واحد. اللهم أنت الفرد والفرد يا فرد تفردت بالفردانية والفردانية في فردانية فردانيتك يا فرد. اللهم أنت العزيز هو العزيز يا عزيز تعزت بالعزة والعزة في عزت عزتك يا عزيز. اللهم أنت الكبير هو الكبير يا كبير تكبرت بالكبرياء والكبرياء في كبرياء كبريائك يا كبير. اللهم أنت العظيم هو العظيم يا عظيم تعظمت بالعظمة والعظمة في عظمة عظمتك يا عظيم. اللهم أنت الجبار هو الجبار يا جبار تجبرت بالجبروت والجبروت في جبروت جبروتك يا جبار. اللهم أنت القهار هو القهار يا قهار تقهرت بالقهر والقهر في قهر قهرك يا قهار. اللهم أنت القدير هو القدير يا قدير تقدرت بالقدرة والقدرة في قدرة قدرتك يا قدير. اللهم أنت القدوس هو القدوس يا قدوس تقدس بالقدس والقدس في قدس قدسك يا قدوس. اللهم أنت القديم هو القديم يا قديم تقدمت بالقدم والقدم في قدم قدمك يا قديم. اللهم أنت القريب هو القريب يا قريب تقربت بالقرب والقرب في قرب قربك يا قريب. اللهم أنت المجيد هو المجيد يا مجيد تمجد بالمجد والمجد في مجد مجدك يا مجيد. اللهم أنت الشهيد والشهيد يا شهيد تشهدت بشهادة والشهادة في شهادة شهادتك يا شهيد. اللهم أنت الحميد والحميد يا حميد تحمد بالحمد والحمد في حمد حمدك يا حميد. اللهم أنت الفتاح والفتاح يا فتاح تفتح بالفتح والفتح بفتح يا فتاح. اللهم أنت الأليم والأليم يا عليم تعلمت بالعلم والعلم في علم علمك يا عليم. اللهم أنت الرفيع الرفيع يا رفيع أنت رفعت بالرفيع رفو في رفيع رفيق يا رفيع. اللهم أنت الواصل الواصل يا واصل توسلت بالوصل والوصل في وصل وصلك يا واصل. أنت الرحمن يا الله أنت الرحيم يا الله أنت الملك يا الله أنت القدوس يا الله أنت السلام يا الله أنت الفتاح يا الله أنت الجبار يا الله أنت المتكبر يا الله أنت العلي يا الله أنت العظيم يا الله أنت الغفور يا الله أنت الشكور يا الله أنت الودود يا الله أنت المجيد يا الله.
انت العظیم یا اللہ، انت الغفور یا اللہ، انت شکور یا اللہ، انت الودود یا اللہ، انت المجید یا اللہ، انت شہید یا اللہ، انت الحق یا اللہ، انت الکبیر یا اللہ، انت الحفیظ یا اللہ، انت اللطیف یا اللہ، انت الوکیل یا اللہ، انت القوی یا اللہ، انت المتین یا اللہ، انت الولی یا اللہ، انت الحمید یا اللہ، انت المحصی یا اللہ، انت المحیی یا اللہ، انت الممیت یا اللہ، انت الباقی یا اللہ، انت الوارث یا اللہ، انت الرشید یا اللہ، انت الصبور یا اللہ، انت الحی یا اللہ، انت المرید یا اللہ، انت العلیم یا اللہ، انت القدیر یا اللہ، انت السمیع یا اللہ، انت البصیر یا اللہ، انت المتکلم یا اللہ، انت الاکمل یا اللہ، انت الجلیل یا اللہ، انت الجمیل یا اللہ، انت الحبیب یا اللہ، بحق اللہ جمیل ویحب الجمال، لیس کمثلہ شیء والسمیع البصیر، غفرانک ربنا والیک المصیر، حسبنا اللہ ونعم الوکیل ونعم المولا ونعم النصیر، رب اغفر لی وتب علی انک انت التواب الرحیم، استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ، اللہم اغفر لی واہدنی وارزقنی وعافنی، اعوذ باللہ من ذلک المقام یوم القیامہ، اللہم انت المرید بحق انما امری اذا اراد شیئا ان یقول له کن فیکون، اللہم انت العلیم بحق واللہ بکل شیء علیم، اللہم انت القدیر بحق واللہ علی کل شیء قدیر، اللہم انت الحی بحق لا الہ الا هو الحی القیوم، یا حی یا قیوم برحمتک استغیث، یا حی یا قیوم بعزتک استغیث، یا حی یا قیوم بعظمتک استغیث، یا حی یا قیوم بکرامتک استغیث، یا حی یا قیوم بنعمتک استغیث، یا حی یا قیوم بقدرتک استغیث، یا حی یا قیوم بفضلک استغیث، یا حی یا قیوم بنصرتک استغیث، یا رب العالمین، یا احسن الخالقین، یا مالک یوم الدین، اللہم انت السلام منک السلام، تبارک ربنا وتعالیت یا ذا الجلال والاکرام، اللہم اغفر لی ولوالدی وارحمنی والحقنی بالصالحین، الخلاص یا اللہ، المستعان یا اللہ، المستغاث یا اللہ، ادرکنی یا اللہ، اغثنی یا اللہ، یا غیاث المستغیثین، وصلی اللہ تعالی حبیبی خیر خلقی ونور عرشی وزینت فرشی وقاسم رزقی سیدنا مولانا محمد وعلی آلہ وصحبہ وازواج اولیاء امتہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین، آمین ثم آمین۔